السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. موديلات اليوم راح تكون موديلات ولا اروع، كنادر عراسي، تشكيله تحفة، موديلات انيقه، ان شاء الله تعجبكم. بدون اطاله نبدا لكم باول موديل بهاد البلوزة الوهرانيه اللي جاية روعه، بهاد القماش اللي جاي top. اما الموديل الثاني كاين هاد اللي جاية style kabyle، جاية chargée، هادي بقماش الثليجه كما راكم تشوفوا، بقماش الساتان ايطالي. اما هاد الموديل كما راكم تشوفوا خياتي جاية chargée بالاحجار في الصدر، هادي بقطيفه الجنوه. اما هذا الموديل تحفة، موديل ولا اروع كما راكم تشوفوا خياتي. هذه جاية في الصدر بقطيفه ال daim japonaise، في les manches ومن تحت كما راكم تشوفوا جاية بالتويل وبقماش ال satin la doublure تاعها، موديل ولا اروع. ونمر خياتي لهاد الموديل، حاجة في ال simple، موديل روعه بقماش البروكار. اما هاد الموديل هادي بقماش الساتان، فيها بزاف les couleurs كما راكم تشوفوا، جاية chargée في الصدر. اما هاد الموديل، هاد la robe اللي جاية روعه كما راكم تشوفوا، جاية double cloche، هادي بقماش la mousseline وفيها بزاف les couleurs كما راكم تشوفوا في la vidéo، كامل les couleurs تاعها روعه. وبهذا الموديل خياتي وصلت الى نهاية هاد la vidéo. ان شاء الله تشكيلات نهار اليوم تكون عجبتكم. تهلاو في رواحكم، تلاقاو في فيديو اخر مع موديلات اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.